الفيديو ده هو الحمد لله أثر لفتح الله عليا، وبحث ومجهود سنين هنلاقي فيه إجابات عن معضلات كبرى صعب حلها طول السنين اللي فاتت. الشمس هي من يضيء القمر وليست إضاءة ذاتية للقمر. إزاي بتحصل المنازل للقمر والشمس أعلى منه؟ السبب اللي بيخلينا نشوف الشمس والقمر قرص في الغروب أو الشروق. القمر قرص مشروم فطري يعني أو عرجون كما قال الله عز وجل. وهتلاقي فيه إجابة عن إزاي الشمس بتنور القمر على رغم إن إضاءته باصة في اتجاه تاني غير الشمس. المفاجأة القمر بيرفع جوانبه حسب ارتفاع الشمس لضبط الإضاءة. لازم تشوف كل دقيقة في الفيديو ده عشان تفهم الدراسة صح وتفهمها فهم كامل. ملحوظة، لو انت اتفرجت على الفيديو ده كامل انا مش هستفيد حاجة مادية سوى رضوان الله عز وجل عليا ان انا بلغت اللي ربنا علمهولي، والحمد لله. ونبدأ الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من هنا من مصر، وبالتحديد من القاهرة، ننير بفضل الله العالم ونخرجه من استكراده. ميعاد حلقتنا النهاردة هو الموضوع الثالث اللي أنا كلمت حضراتكم عليه، إن ربنا كرمني فيه بأدلة جديدة، وهو موضوع تسطح الأرض. وحلقتنا النهاردة هي تصحيح لبعض مفاهيم القائلين بأن الأرض مسطحة واللي أنا منهم، وتصحيح لبعض مفاهيم القائلين بأن الأرض كروية واللي أنا مش منهم الصراحة. وموضوعنا هو المعضلة الكبرى اللي جعل حقيقة الأرض على المحك، وهو كيف يضاء القمر، وإزاي بيحصل كسوف الشمس، وإزاي بيحصل خسوف القمر. أسئلة ملهاش إجابات، وبفضل الله ربنا كرمني وعرفت أجاوب على الأسئلة دي. والحقيقة إن اللي بينور القمر هي الشمس، واللي بيعمل المراحل بتاعته هي الشمس، واللي بيعمل كسوف الشمس القمر، واللي بيعمل خسوف القمر شيء هقول لكم عليه في حلقة قادمة ان شاء الله. ايه ده؟ بتقول ان انت من المقتنعين ان الارض مسطحة، ومع ذلك برضو بتقول ان القمر الشمس هي اللي بتنوره، يبقى انت مش من المقتنعين من ان الارض مسطحة. لا، انا من المقتنعين ان الارض مسطحة، ولكن موضوع ان القمر لا ينار بالشمس هو شرك وقعنا فيه كلنا، حفرة واتحفرت لنا ونزلنا فيها كلنا، سواء العرب او اصحاب الفيديوهات اللي ليهم الفضل علينا، اصحاب الفيديوهات الامريكية اللي عرفونا ان الارض مسطحة سنة 2015، والفضل الله طبعا. لكن الحمد لله انا كان معايا نص الحقيقة من سنة 2000 عن طريق الأستاذ عيد ورداني، مؤلف كتاب قصة الخلق من العرش إلى الفرش. وده كتاب حوالي 600 صفحة، قريته حوالي 6 مرات. بيثبت فيه صاحب الكتاب الأستاذ عيد ورداني إن الأرض كرة، أي نعم، ولكن كل شيء بيلف حواليها، كرة ثابتة. زي ما كان العلماء العرب وعلماء المسلمين بيقولوا ان الارض كرة ثابتة، البعض منهم، لكن الاصل كان الارض مسطحة. الاصل الاغلبية كانوا بيقولوا الارض مسطحة، لكن البعض منهم كان بيقول ان الارض كرة ولكن ثابتة، وكل شيء بيلف حواليها، شمس وقمر ونجوم وكواكب، لكن ما كانوش بيقولوا بتلف ابدا. وموضوع دوران الارض ده لسه حديثا، لكن السبب الأقوى اللي خلانا نعتقد إن القمر لا تنيره الشمس هو السبب ده: زاوية اتجاه إضاءة القمر. زي ما احنا شايفين إن القمر باصص في اتجاه، والشمس المفروض إنها جاية من الاتجاه ده، اتجاه ضوء الشمس. لكن الحقيقة ليها أبعاد أخرى، الموضوع مش كده. مع احترامي الكامل طبعا لقناة مسلم وورد
وقناة الفطرة، وقناة الخبر الأكيد، وقناة رياليتي توداي، وقناة الباحث عبد الله أحمد، وقناة ختلة. ومع احترامي طبعا لكل القنوات اللي انا ما قلتهاش، دول اللي جم في بالي يعني. هما طبعا قنوات ليها الفضل علينا ان هما علمونا حاجات كتير جدا، يعني بنشكرهم على ده. لكن مع احترامي الكامل ليهم، مع العبد المتواضع في بعض أدلة جديدة وكلام جديد، يعني أرجو الاستماع ليه. وإن شاء الله هتلاقوا معايا كل الأدلة القوية جدا جدا على إن القمر الشمس هي اللي بتنيره. الحاجة الأولانية هو إن القمر قرص، والقرص ده بيميل مرة من جهة الشمال، ومرة من جهة الجنوب، ومرة من جهة الشرق، ومرة من جهة الغرب. وهبين لحضراتكم ازاي هو بيميل بالدليل. والشيء التاني ان ده كده مش عدلة القمر. القمر ليه عدلة. يعني كان في واحد من كام سنة بيجيب بعض الاعتراضات، في بعض منها قوي، على ان الارض مسطحة. من ضمنها قال طيب لما تكون الارض مسطحة والشمس والقمر ماشيين في خط مستقيم فوق، المفروض كل ما يبعدوا القرص الدايرة اللي احنا بنشوف الشمس او القمر فيها، المفروض الدايرة دي نشوفها بشكل بيضاوي زي كده. دي صور لكشافات انا صورتها في سقف. الكشاف اللي فوق دماغي على طول ظاهر بشكل دائري، لكن كل ما الكشاف يبعد بنفس الخط المستقيم اللي على السقف نلاقيه بيتحول لبيضاوي. كل ما يبعد نلاقي البيضاوي بيضيء اكتر الى ان يكون شرطة. طيب ازاي بقى لما تكون الارض مسطحة والشمس والقمر ماشيين بنشوفهم بنفس دوران القرص؟ ده اعتراض قوي جدا، والحقيقة ان هو عمل لي قلق سنين. يعني هو صحيح ما شككنيش، انا قلت اكيد في اجابة انا ما اعرفهاش. ودعيت ربنا يا رب هو انت عامل ايه في السماء بتخلينا نشوف الاقراص دي زي ما هي قرص، منين ما تتجه فوق دماغنا قرص، في الغروب قرص. زي ما احنا عارفين ان في فوق مننا مية بيننا وبين الاجرام السماوية دي، فالمية دي بتعمل عمل العدسة المقعرة، فهي اللي مخليانا شايفينهم قرص على الدوام، سواء كانوا فوق دماغنا او 90 درجة شرقا او 90 درجة غربا. لكن برضو ما كنتش لامس دليل قوي بعناية، يعني ما كنتش شايف حاجة بعناية تبقى دليل قوي على ان القرص ازاي بنشوفه قرص حتى في الغروب، الى ان شفت اللي انا هوريه لحضرتك. حوض سمك في محل طيور زينة واسماك. الحوض السمك ده من وراه في صورة، الحيطة محطوط عليها صورة زي ما انتم شايفين كده. لما انا جيت بميل الحيطة زي ما يكون مالت عليا. هروح لحوض سمك تاني، انا كده وقفت قدامه. لما جيت بميل وكان الحيطة مالت عليا. وده حوض برضو تاني اهو، الحيطة كأنها مالت عليا. نفس اللي بيحصل لما القرص بيبعد، قرص الشمس او القمر بيبعدوا. زي ما قلنا ان قرص القمر ليه عدلة، لان هو يعني احنا لو بصينا مثلا جبنا الوقت هنا كده اهو، ورحنا مثلا في وضع الشروق للقمر، هل القمر ده كده عدلته؟ يعني لما يبقى نص دايرة باصص لتحت كده هو كده معدول؟ لا، هو معدول بشكل افقي، جاي بشكل افقي في السماء.
فدي كده مش عدلته، ليها عدلة، لابد ان احنا نرفعه تاني. ليه؟ لان زي ما قلنا ان في بيننا وبين الاجرام دي مية. المية هي اللي بتخلي القرص، وكأن القرص جاي بميل. هو ده اللي عمل الاختلاف، هو ده اللي عمل اللي خلانا نشوف القمر باصص في اتجاه غير اتجاه الشمس خالص. ده اللي عمل المشكلة، وانا بعتبره شرك يوقعونا فيه على الرغم انهم عارفين الحقيقة، ولكن هو شرك وقعنا فيه عشان تظل حقيقة ان الارض مسطحة ملهاش اجابات على بعض حاجات. ايه اللي بيعمل كسوف الشمس؟ مش عارفين. ايه اللي بيعمل خسوف القمر؟ مش عارفين. ايه اللي بينور القمر؟ مش عارفين. ناس يقولوا ده الشمس هي اللي بتنوره، طب الطريقة ازاي؟ مش عارفين. ناس يقولوا ده هو مضيء بذاته، طب مضيء بذاته ازاي؟ طب الظلال اللي موجود عليه ازاي؟ بتيجي منين؟ برضه مش عارفين. ففي تخبط، يظل مسمار في نعش حقيقة ان الارض مسطحة. ولكن عشان نعرف الحقيقة مفيش غير طريقتين. الطريقة الاولى هي ان احنا نطلع نقف على القمر ونبص على الشمس، هنلاقي ان القمر منور في اتجاه الشمس، وده ما حصلش ومش هيحصل. والطريقة التانية عشان نخلي القرص عدل بشكل افقي ومسطح فوق مننا، يبقى لازم انا اروح للمكان اللي القمر موجود فيه وابقى انا تحت منه على طول، يبقى هو فوق دماغي مباشرة 90 درجة فوق دماغي. هل هقدر اعمل ده على الارض؟ غالبا مكلف وهفضل اجري يمين وشمال. لا، برنامج المحاكاة هنا يودينا. طيب نعملها ازاي في البرنامج؟ نخلي القمر فوق دماغنا بالظبط. اولا هنجيب القمر على خط الجنوب ده عن طريق الوقت، هندوس على الوقت اللي تحت ده، وهنحرك، لا هنعكس، نزود بالدقايق الى ان يصل على خط الجنوب. تمام. وبعدين هندوس على الثلاث خطوط اللي على الشمال دول. الموقع الاولانية دي اللي بتحدد مكانك، فاحنا مش عايزينها. هندوس بقى على خط الشمال عشان نحركه يدوي. هنجيب القمر كده عشان نشوفه هو رايح فين. هنطلع بقى، لا هنعكس، هنطلع فوق اهو، وصل لحد هنا. هنغير الشمال دي، هنخليها جنوب، وبعدين نبتدي نغير الارقام تاني. هتلاقيه بيتجه اهو لفوق دماغنا 90 درجة بالظبط. تمام. احنا كده وصلنا للمكان على الارض اللي القمر فوق دماغنا بالظبط، بس الشمس غايبة تحت الافق. فهنشيل المنظر الارضي، اهي الشمس اهي ظهرت عشان نشوفها تحت خط الافق. بصوا بقى، اهو القمر فوق اهو، باصص فين اهو. انزل هتلاقي الشمس، هو كده باصص لتحت اهو. انزل شوف ايه اللي تحت، هتلاقي الشمس. يبقى ايه اللي بينوره؟ الشمس. ولكن زاويتك لرؤية القمر هي اللي عاملة كده، هي اللي عملت المشكلة دي. نغير يوم تاني. اهو، وانت كل ما تزود بالايام فهو كده بيقرب من الشمس اكتر. هنحرك الوقت لحد ما يوصل لخط الجنوب.
نزود بقى، نرجع بالدقايق اهو كده. لا لسه. كده على خط الجنوب. هنروح بقى على الموقع. كده بقى فين؟ فوق دماغنا. تمام. نكبر شوية عشان نشوف. ها القمر باصص فين؟ اهو باصص على نفس الخط اللي عليه المريخ ده. تنزل تلاقي الشمس في نفس الخط. يبقى ايه اللي بينور القمر؟ الشمس. ولو عايزين نتأكد تاني برضو، نغير اليوم. هو كده بيقرب من الشمس. بلاش نقرب من الشمس، لان هو كل ما بيقرب يعني تقريبا شبه بنشوفه باصص للشمس. لا خلينا نبعد. كفاية كده. نزود يوم كمان اهو. هنظبطه برضو على خط الجنوب. نجيب الوقت تاني ونحرك بقى في الساعة اهو. هو كده على خط الجنوب او الشمال، مش هتفرق يعني. بيروح مننا نرجعه تاني اهو. هنقلب عشان نلف من اليمة التانية. يعني احنا بنقلب من الشمال للجنوب عشان نلف من اليمة التانية اهو. كده القمر فين؟ فوق دماغنا. فين الشمس؟ اهي. تعالوا نكبر بقى. معلش عشان بس 3D فبتغلب شوية. كده القمر باص فين؟ باصص جهة فوق اهو. تعالوا نصغر بقى على نفس الوضع ده. هو كده باص لفوق اهو. تعالوا نطلع بقى فوق في نفس الاتجاه. الشمس اهو نفس الخط اهو. ننزل القمر باصص فين؟ باصص على الخط ده اهو. نطلع الشمس. يبقى مين اللي بينور القمر؟ الشمس. زي ما شفنا ان السببين الرئيسيين هما ان القمر مش دي عدلته لما انت بتبصله، لان احنا بنشوف القمر باصص في اتجاه تاني غير الشمس. حاجتين، هو ان انت وقت ما تبصله في اي وقت فدي ما بتبقاش عدلته، محتاج تعدل القمر. لان زي ما قلنا المية اللي فوق مننا بيننا وبينهم هي اللي بتقعر الاضاءة. ومحدش يقول لي انت بتستخدم برنامج محاكاة هما اللي عاملينه عشان تثبت ان القمر الشمس اللي بتنوره. لا، ما هو محاكاة واقعية. امال هو اسمه محاكاة ليه؟ يعني كأننا رحنا فعلا للمكان اللي القمر فوق دماغنا عدل، وبنبص نشوف الشمس بصاله ولا لا، او هو باصص للشمس
ولا لا. ولا ده فالبرنامج بيوفر عليك مجهود وتعب. بدل ما تروح للمكان ده انت بتروح بشكل افتراضي عن طريق البرنامج. والسبب التاني زي ما قلنا ان القرص بيميل شمالا او جنوبا او شرقا او غربا، وده هشرحه لكم. نكمل بس بقية الأدلة إن القمر الشمس اللي بتنوره، وبعد كده أفصل لكم في المواضيع دي. والاستكمال الأدلة لابد من عرض حقيقة مهمة جدا، وهي إيه هو القمر ده؟ القمر ده عبارة عن إيه؟ احنا بنقول إن هو قرص. طب هو قرص إيه؟ وفي الحقيقة هو قرص مشروم. أيوة، هو قرص مشروم. زي ما ربنا قال والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. وعرجون لها معنيين في المعاجم. تعالوا نروح المعجم. هنا في المعجم العرجون العزق، ما يحمل التمر وهو من النخل كالعنقود من العنب، اللي هي بنسميها هنا في مصر الصباطة اللي بتشيل البلح. دي معنى من معاني عرجون. وفي معنى تاني لو نزلنا تحت اهو، عرجون العزق او اذا يبس وعوج، او اصله او عود الكباسة او نبت كالفطر يشبه الفقع، وجمعه عرجين. حتى في نوع من العرجون بيسموه عرجون القمر، مشروم يعني، نوع من المشروم، فطر يعني. بس هو مش مشروم بمعنى مشروم، هو فطر، ولكن فطر بيسموه فطر القمر، شبيه أوي بالقمر. فده هنا اهو العرجون، معنى من معاني العرجون القديم صباطة البلح، وهي متنية كده فيها شبه من الشكل الهلالي بتاع القمر، أو منازل القمر في الأوائل أو في أواخر الشهر. هل ده المعنى المراد؟ والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. يعني ربنا كل اللي هو بيقدمه لنا في الكلمة دي التشبيه، ان عرجون البلح، الصباطة اللي بتشيل البلح، فيها شبه ومتنية زي القمر في أول الشهر. طب وده هنستفاد منه ايه؟ ولا اي حاجة. استحالة يكون القرآن بيشبه لنا تشبيه بسيط زي كده، يعني تشبيه سطحي. يعني ايه اللي انا استفدته من تشبيه الشكل زي الشكل؟ القرآن اعمق من كده. القمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. طب ما انا ممكن اشبه القمر بصباع الموز مثلا. طب ما هو صباع الموز برضو فيه دوران زي القمر في بداية الشهر. لكن الموضوع مش موضوع ده شبه ده، لا، ده ربنا بيقدم معلومة، مرجع لحركة القمر. والقمر ده عبارة عن ايه؟ بيتحرك ازاي طول الشهر، وبيرجع كالعرجون القديم ازاي. في هنا مقالة حد من العراق عاملها، بيقول هنا حقيقة العرجون القديم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الفطر أو نبات القمر هو اسمه كده، أو المنمون أو بنت الرعد كما يسمونه، ينقسم إلى عشيرتين: الفقع أو الكمأة، وهي من الفطريات التي تنمو تحت سطح التربة، وأشهر أنواعها الترفاس والفلوس. والهقعة الجبأة، وهي التي تنمو فوق سطح التربة، وأشهر أنواعها العرجون والمشروم والخيشوم والغرقون والعسقول. وجميع أنواع الفطر تمثل أطوار القمر. وكاتب هنا بقى الأسامي، وحاطط جنب منها أو تحت منها طور القمر، بس مش شارح إزاي الكلام ده يعني.
ولكن ده يأيد اللي أنا وصلت له، وهو إن القمر عرجون قديم. المشروم من جوه عبارة عن خيوط زي ما احنا شايفين كده، زي النسيج الفطري اللي ناسج على شجرة هنا، ده خيوط فطرية بيضة ناسجة على شجرة اهو زي ما احنا شايفين. وهنا برضو خيوط فطرية لونها ابيض، شعيرات اهي. دايما الفطر بيعمل كده، ونلاحظ ان هو دايما نابع من دايرة صغيرة وطالع على هيئة شعيرات لبره دائرية. وده علاقته ايه بالقمر؟ اهو زي ما احنا شايفين كده، القمر نفس الحكاية، دايرة او زي صرة كده، ونابع منها زي ما احنا شايفين الخيوط الفطرية دي ناسجة على جسم القمر. فده معناه ان القمر من نوع فطري وناسج عليه طبقة كسياه من بره، عامله له قشرة من بره، فطر تاني من بره. يعني هو فطر وناسج عليه نوع فطر تاني عامل خيوط فطرية عليه اهو زي ما احنا ملاحظين. فدي لقطات انا خدتها من حد عامل فيديوهات على اليوتيوب ومصور بتلسكوبات، فعامل فلتر، فعشان كده الصورة واضحة يعني. فزي ما احنا ملاحظين اهو النسيج دائري كده وطالع منه خيوط فطرية على جسم القمر الأسود. أو ممكن يكون بسبب الفلتر عشان مغمق الصورة عشان الصورة تبان أكتر، فهي عاملة خلفية القمر سودة. لكن واضح إن جسم القمر من نوع، والفطر اللي عليه ده من نوع تاني، أو النسيج اللي عليه من نوع تاني، لأنه كله نباتي، سواء جسم القمر أو النسيج اللي عليه برضو نفس الحكاية. ده زي ده اهو، دايرة صغيرة او عين زي عين كده وطالع منها تشعبات فطرية بتنسج على الشيء اللي هي عايزة تنسج عليه اهو. ولذلك نلاحظ ان النسيج الابيض ده هو ده اللي احنا بنشوفه منور بشكل ابيض في القمر. انما جسم القمر نفسه معتم، يعني ما بيعكش اضاءة. فده معناه ان زي دي كده، فده معناه ان النسيج هو اللي بينور، او الاضاءة اللي السبب بينور القمر بينور عشانها هو ان الاضاءة دي جايله من بره مش نابعة منه. ولذلك يعني هي لو من جواه هنلاقيه كله بينور، سواء النقط السوداء دي، البقع السوداء دي، او الفطر الابيض. ان لا، انما ده احنا بنلاقي الفطر الابيض بس هو اللي عاكس نور ابيض بشكل اشد اهي. العين دي زي العين دي، يعني دي الصورة الاشهر على القمر. زي النموذج اللي على الشمال ده، يبدو ان حد عاملها في معمل مثلا مزرعة، فهي بتنسج فطريات بشكل تشعبات كده على هيئة عين اهو. نفس الكلام، القمر كله على كده اهو، نسيج طالع ناسج بارز اهو، نفس النسيج اللي هنا البارز ده، ده زي ده على خلفية سمراء. ودي العين اللي هي في مقدمة القمر، هتبص ليها ايه؟ نفس الكلام برضه، هو نسيج بارز على شكل مثلثات، وكأنه بايه بيزحف على جسم القمر. يعني احنا لو صبرنا عليه مثلا 1000 سنة كمان مثلا يعني، وصورناه، هنلاقي شكل القمر دلوقتي غير شكل القمر قدام. او لو كنا قدرنا مثلا نصور من 2000 سنة، كنا هنلاقيه شكله مختلف. ليه؟ لانه مازال فطر، مازال شيء نباتي بينمو، لانه عايم في مية،
فبينمو مازال حي. وممكن يكون زي ما ربنا قال كالعرجون القديم، بيشبهه بفطر على الأرض. فممكن يكون هو من نوع فطر تاني، يعني أقرب حاجة ليه العرجون القديم اللي على الأرض، لكن هو من نوع فطر مختلف تاني شوية. أهو زي ما احنا ملاحظين كده نفس الكلام، أنسجة، كل دي أنسجة فطرية. وهنا برضو ايه دي نلاحظها أكتر، يعني هنلاقي الايه النسيج مرتفع عن جسم القمر وناسج عليه، بيزحف عليه على هيئة مثلثات، نفس المثلثات اللي على الشمال دي اللي نازجة على الشجرة بنفس الأسلوب. فده معناه إن جسم القمر من نوع والفطر من نوع تاني. أو زي ما احنا ملاحظين كله أنسجة على سطحه بتعمل له قشرة خارجية. والنبات برضو بيعمل عيون زي اللي موجودة على القمر، الفجوات اللي احنا شايفينها دي. النبات او فطر كلهم يعني بيشتغلوا باسلوب واحد، بطريقة واحدة، بيعملوا عيون كده، مش زي ما هما بيزعموا ان دي بسبب نيازك عمالة تضرب في القمر ليل نهار، وكلها تقريبا نيازك دائرية. المفروض ان النيازك دي بتبقى بشكل عشوائي، المفروض نلاقيها تنزل على سطح القمر ده لو هو زي ما هما بيقولوا، تنزل على سطح القمر تعمل حفرة، مش تعمل فجوات كلها بشكل دائري ومسطحة من أسفل الفجوة. يعني اهو زي ما احنا شايفين اهو كله مسطح بسيط قوي، اللي هو ايه اللي غائر. نفس الدواير، هي نفس الدواير. وبرضه في المشروم هنلاحظ ان هو فيه نفس الخصال دي، بيعمل ايه فجوات دائرية، هي فجوات دائرية على سطح المشروم. ليه؟ لان القمر مشروم او عرجون قديم كما قال الله عز وجل، او كالعرجون شيء نباتي او فطري مختلف، ممكن يكون مختلف شوية عن اللي موجود على الارض. ليه؟ لان زي ما ربنا قال ان الارض والسماء كانوا قطعة واحدة والسماء انفصلت منه. وده يؤيد اللي احنا بنتكلم فيه ان الجبال اصلها نباتات. يعني ممكن واحد يقول لي كل ده قرص مشروم، يعني القمر بالحساب الهندسي حوالي قطره حوالي 50 كيلو، فكل ده قرص مشروم. ايه المشكلة؟ ما الجبال زي ما احنا اثبتنا ان دي كلها عروق نباتات وهي ضخمة كده، بداية نشأة الارض. ايه المشكلة ان يبقى فيه نباتات بالضخامة دي؟ اهو نفس الكلام، مشروم وفيه فجوات زي اللي موجودة على القمر بالظبط. اهو حتى ده اسود اهو قريب الشبه من القمر، فجوات ده غائرة داخلة لجوه زي ما احنا ملاحظين. وفي منها بيقشر، فممكن يكون في بعض منه بيعمل بشكل غائر كده، الفجوات بتنزل في جسم القمر بشكل غائر، وفي فجوات بسبب التقشير دايرة وبتقشر. ده برضو هو حاجة قريبة الشبه، وده قريبة الشبه من القمر. برضو النباتات كلها واحدة، يعني برضو هو سرة وزي السرة اللي موجودة على القمر دي، كلهم بيشتغلوا بفكرة واحدة. ودي برضو خلايا يبدو انها مقربة تحت الميكروسكوب، برضو دواير
وفي النص نتوء خارج لبره، نفس اللي موجود على القمر بالظبط. لان هو النباتات عامة سواء كان فطر او نباتات عادية كلها بتنمو بنفس الاسلوب، خلايا واحدة وشعيرات واحدة. وده برضو مثال توضيحي للأنسجة النباتية، فكرة عملها هي دي. زي دي برضو. وفي نوع تاني من الأدلة الأخرى، النبات عامة بيبقى فيه شعيرات داخلية زي اللي احنا شايفينها دي، وزي دي كده، ودي تقريبا بتاعة الفطر، خطوط كده اهي، خطوط نفس الخطوط اللي موجودة على القمر اهي، خطوط داخلية في كل حتة، شعيرات داخلية اهي، شعيرات اهي، شعيرات ماشية في جسم القمر. ليه؟ لأن هو فطر. ولو دققنا في الصورة دي شايفين الفجوات دي، الفجوات ديت تحس ان في فراغ تحت منها وكأنها قشرة، يعني وكأنها قشرة عايزة تقشر. وممكن يكون دي طريقة من طرق عمل الفجوات اللي احنا بنشوفها الدائرية دي، تنتفخ من جوه من هنا كده وتقشر فتعمل دايرة. دي شعيرات اهي داخلية اهي، شعيرات داخلية، شعيرات. ودي يبدو انها خطوط لسبب ما، ممكن يكون بسبب الشعيرات او فلق زي دي كده اهو، شعيرات اهو. الدليل اللي بعده عشان نبقى فاهمين الحركة ازاي. احنا كده في نهاية الشهر، نهاية الشهر الشمس غالبا بتبقى فوق القمر، بس بتبقى شماله او جنوبه، ولكن في الوقت اللي بيبقى فيه كسوف بتبقى الشمس فوق منه على طول والقمر تحت منها. فده كده بداية الشهر، فهنبتدي نلفف عشان نشوف ايه اللي بيحصل كده. ايه ده؟ بداية الشهر. بمجرد ان الشمس تبتدي تسبقه ده كده بداية الشهر. ولذلك الهلال اهو، شكل الهلال عندنا على الشمال تحت اهو ابتدى يظهر. فلما نلف كمان ده كده ايه، الليلة اللي بعدها الشمس سبقته بنسبة اكبر شوية، وهكذا اهو. برضو الشمس سبقته. وعشان نبقى فاهمين اكتر، شايفين البقعتين السود اللي قدام القمر دول جهة الشرق بالنسبة للقمر، والعكس جهة الغرب. بداية الشهر الهلال بيبقى عند البقعتين السود دول. يعني اذا الاضاءة بتبقى جاية للقمر، عشان نعرف ايه اللي بينوره بالظبط. الاضاءة بتبقى جاية للقمر من جهة الشرق. ليه؟ لان الشمس قدام منه، كانت فوقه بس ابتدت تسبقه، فالاضاءة هتجيله من الاتجاه ده. فكل ما يلفوا وتنوروا اكتر الى
أن يأتي ليلة 14 أهو كده، ليلة 14 قصاد بعض بالظبط، أبعد ما يكون عن بعض، ولذلك بتعرف تنوره، وده هنشرحه عملي. الشمس تسبقه، أو بعد ما كانت إضاءته بتيجي من جهة الشرق، بعد ليلة 14 الإضاءة هتبتدي تجيله من جهة الغرب، فتتقلص من جهة الشرق، اللي هي من عند ايه بقى؟ من عند البقعتين السود اللي هم يعتبروا المقدمة بتاعته. نلفف اهو كده، ايه، الشمس جاياله من اليمة التانية وراه، يعني عدت 180 درجة لحد ما بقت ليلة 14، وابتدت تسبق تاني زي عادتها وهو أبطأ منها، فبتخش في 180 درجة التانيين، نص الدايرة التانيين، فالإضاءة بتبتدي تعتبر مركزة جاياله من جهة الغرب، وتتقلص من جهة الشرق اهو. نفس الحكاية، نفس اللي حصل في أول الشهر يحصل في نهاية الشهر اهو. ده كده ايه؟ بداية شهر جديد. دايما الشهر متعلق بالشمس، عشان نفهم الحكاية يا جماعة لازم تكون الشمس هي اللي بتنوره. الإضاءة دايما متعلقة بالشمس، الشمس تيجي وراه على نفس الخط بتاعه ده كده. يوم المحاق اللي القمر بيبقى مش موجود فيها. ليه مش موجود فيها؟ لأن القمر تحت منها، فهتنوره ازاي؟ الشمس فوقه والقمر تحت منها، بس على نفس الخط، ولكن عمرها ما هتبقى شمالا اكتر من 7 درجات عشان تنوره بقى من جهة الشمال، او جنوبا اكتر من 7 درجات عشان تنوره من جهة الجنوب. يعني استحالة هتعمل له شكل هلالي من جهة شمال القرص، قرص القمر، او هتعمل له شكل هلالي من جنوب القرص. استحالة ده هيحصل، لان الشمس ما بتبعدش عنه في بداية الشهر في فترة المحاق اكتر من كده. انما امتى يحصل هلال؟ بعد ما هو يتأخر عنها او هي تسبقه بحوالي 7 درجات تبتدي تنوره. ليه؟ لانها جاية من فوق، وهنشرح ده عملي عشان نفهم. فدايما الشهر مرتبط بالشمس، الشمس تيجي فوق منه اليوم اللي بعده بداية الشهر، الشمس تلف شهر تاني تيجي فوق منه، يبقى ده كده بداية الشهر. طب ما دام الموضوع متعلق باستقامة الشمس مع القمر على نفس الخط، يعني اذا الشمس اللي بتنوره. الموضوع سهل وبسيط. يعني انا من 2016 وانا ببحث في الموضوع ده، يعني انا كنت مقتنع ان القمر منير بذاته زي ما الشمس منيرة بذاتها والكواكب منيرة بذاتها. كنت مقتنع كمان ان القمر منير بذاته، بس عمال اقول طب ايه يا ربي، ايه اللي بينوره كده؟ طب ايه اللي بيعمل خسوف؟ طب ايه اللي بيعمل الكسوف؟ مش عارفين. ولذلك الموضوع ده اخطر ما يكون على حقيقة الارض المسطحة. ثغرة قوية جدا، ولذلك هم سايبيننا يعني ايه، تقدر تقول نعك، يعني نجري ورا بعض في الساقية وما احناش عارفين الحل ايه. يعني نلاقي اختراعات يمين واختراعات شمال. ده في قرص هو اللي بيجي قدام الشمس فهو اللي بيعمل فيها الكسوف، ده في قرص بيجي قدام القمر فهو اللي بيعمل فيه الخسوف. ده منير بذاته، او نلاقي حد عامل زي ما يكون لمضة، واللمضة هي اللي بتنور جزء من القرص. يعني كلام انزل الله به من سلطان. وعشان هم عارفين كويس قوي ان الشمس هي اللي بتنوره، فهم سايبيننا نلخبط زي ما احنا عايزين، نعك زي ما احنا عايزين، عشان تظل ثغرة في حقيقة الارض المسطحة ومحدش يقتنع بيه. ولذلك اول اعتراض لأي حد بيقول الارض كورة،
ومش مقتنع ان الارض مسطحة. اول اعتراض: ايه اللي بيعمل كسوف الشمس؟ ايه اللي بيعمل كسوف القمر؟ ايه اللي بينور القمر؟ لا اجابة، مش هيلاقي من حد اي اجابة. فمش معنى كده ان احنا نقول اي كلام، يعني ان احنا نتبعهم مثلا ونقول الشمس بتنور. مش هو ده اللي خلاني اقول كده. لا، انا من 2016 وانا ببحث في الموضوع. يا رب ايه اللي بينوره؟ مش لاقي. وبحثت في برامج زي ستيليريوم، برامج بقى على الكمبيوتر بارقام، وستيليريوم برضو في ارقام دقيقة والمواقع وكل الكلام ده. بحثت بالارقام لاوقات الخسوف واوقات الكسوف. كل المؤشرات كانت بتديني ان القمر هو السبب، هو اللي بيعمل كسوف الشمس. وكل المؤشرات كانت بتديني ان الشمس هي اللي بتنوره، لحد ما ربنا اكرمني وعرفني على الحقيقة، وعرفت ان الشمس لازم تكون هي اللي بتنوره. عرضنا بعض ادلة وهنكمل بقية الادلة. زي ما احنا شايفين النتوءات دي ليها ظلال وراها، يعني هو كل مرتفع ليه ظل وراه بيمثل المرتفع. يعني ده ظله اهو، وده ظله اهو، وده ظله اهو، والمرتفع ده ظله اهو، وكل المنطقة دي ظلها اهو ماشي اهو. وعشان دي واطية فمش منورة، ودي عالية فمنورة. وعشان نبقى فاهمين الجزء الحد الفاصل ما بين الإضاءة والضلمة، بيبقى الجزء ده من القمر بيبقى موازي لأشعة الشمس على حسب موقع الشمس كل يوم، لأن الشمس ترتفع وبتنخفض، والقمر بيرتفع وبينخفض. والقمر قدرناه منازل، يعني هو كل يوم بينزل في منزل متعلق بالشمس، هو موازي لأشعة الشمس الجزء ده، فبالتالي الفجوة دي موازية لأشعة الشمس. ولذلك نلاقي الظل اللي فيه استطالة شوية، زي ما يكون عندنا قبل المغرب بيبقى أطول ظل قبل المغرب وبعد شروق الشمس. فالجزء الحرف ده المنور عشان عالي، فالشمس شايفاه فضربة نورها فيه. وكذلك برضو هنا وهنا اهو، حتى النتوء الصغير ده ظله اهو، والنتوء ده ظله اهو، والنتوء ده ظله اهو، وده وده، والفجوة الصغيرة دي هو اللي مخلي القمر بينور بالطريقة دي، او اسمه نور. هو ان هو بياخد نوره من الشمس، فبالتالي حتى ما بينور لناش الا ضوء بسيط. لو هو منير بذاته هنلاقيه بيضاهي الشمس، لكن ما فيش حاجة بتضاهي الشمس في نورها، والكل بنور الله. يعني حتى الشمس ما نقدرش نقول برضو انها منيرة بذاتها. الله نور السماوات والارض، فربنا هو اللي منور الشمس، وهو اللي مخلي الشمس بتنور القمر، والله اعلم بالباقي. يعني انا ببحث وبدعي ربنا يوصلني للحقائق كلها، فده جزء من الحقيقة ربنا اكرمني. وهنا الفجوة دي في نصها نتوء زي ما قلنا، فالنتوء ده عشان مرتفع او منخفض بقى بالنسبة لعدلة القمر، منخفض فشايف ضوء الشمس، وعامل رامي ظله هنا على حرف الفجوة من اليمة التانية اهو. فبالتالي حرف الفجوة منور من هنا ومنور من هنا، لكن ظل النتوء اللي في النص مرمي على الحرف فمداري بقية الفجوة. مش معنى كده ان بقية الفجوة مقطوعة من هنا، مكسورة من هنا مثلا، زي ما اتقال ان الجزء المظلم ده ما هوش قمر، مالوش وجود. لا، بدليل ان من بعد ليلة 3 أو 4 لحد ليلة 7 تقريبا نلاقي خيال القمر واضح حتى بتفاصيله. والظاهرة دي بفضل الله انا عرفت سببها ايه واقول لكم عليها. فزي ما احنا شايفين اهو نتوء، وهنا برضو في طالع ونازل، طالع ونازل، طالع ونازل، برضو الظل مرمي هنا على حرف
الفجوة طالع ونازل طالع ونازل. هنا ادي 1 2 3، 1 2 3، 3 نتوء ب3 ظلال مرميين اليمة التانية. وادي هنا برضو نتوء في النص اهو ليه ظل. وكل ما بنخش على الجزء اللي جاي منه الإضاءة بيبقى فيه انحناء لفوق، فبالتالي الإضاءة هنا بتبقى أشسم. ده كده ادي الشمس بتاع البالون، الشمس هنا ضربة نورها، فبالتالي رجله هنا عاملة ظل ورجله هنا عاملة ظل. ولما نيجي للقطة اللي بعدها تلاقي الشمس جت شماله شوية، فالظل انتقل من هنا لهنا، بعد ما كان جاي من هنا كده بقى جاي هنا كده. فده هنقول عليه الظل ده ايه؟ لو احنا مش شايفين الشمس هنقول الظل ده ايه؟ عشان المجسم ده منير بذاته ما ينفعش، ما هي الظلال مرمية، يبقى بالتالي الشمس هي اللي بتنور، لان هي الشمس اللي بتنور كل الارض، وهي اللي بتنور اي مجسم في السماء. والقمر جسم، القمر قرص مشروم. وهنا برضو الفجوات اهي، النتوء اللي في النص رامي ظله هنا كده، يبقى الشمس جايه من هنا كده، وده اعلى نقطة الشمس شايفاه، ده اعلى نقطة بالنسبة لموقع الشمس، لان الشمس بترتفع وبتنخفض والقمر بيرتفع وبينخفض. وحتى هنبص هنا نلاقي الفجوات الارضية بتاعتها مستوية. لو دي نيازك هتعمل حفر، مش هتعمل ارض مستوية. يعني عشان تعرفوا ان الموضوع فيه نصب وفيه حقائق ما يصحش ان عامة البشر يعرفوها، لا خليهم مضللين. حتى القائلين بان الارض مسطحة واللي انا قلت ان انا منهم، خليهم يمسكوا سكة تانية خالص مختلفة عن الحقيقة. فبالتالي كلنا نفضل نلف في ساقية ندور فيها. القمر منير بذاته، فهي كل الظلال جاية من جهة اليمين والنور ضارب على الشمال، لان الشمس نورها جاي من هنا كده. ودي برضو نتوء في نص فجوة، ولكن النتوء منقسم لاتنين، فعامل ظلين. ليه؟ لان الشمس اللي بتنور القمر، وده نتوء عامل ظل، وده نتوء عامل ظل، وده نتوء عامل ظل. كل نتوء على القمر ليه ظل، لان الشمس اللي بتنور. هو ايه اللي بيعمل الظلال غير الشمس؟ مفيش حاجة غيرها. اهو بصوا النتوء العالي ده اهو ظل اهو، ودي فجوة ضخمة اهي، وده ظل اهو، والنتوء ده ظل اهو. واخدين بال حضراتكم معايا؟ وهنلاحظ هنا نقطة كمان، وهي ان الجزء الاقرب للشمس او المواجه للشمس هنلاقي اضاءته ازيد من الجزء الاعمق جهة الظل. يعني هنلاقي تدرج في الاضاءة شديد، اقل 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 اقل، ضلمة. مش معنى كده ان الضلمة دي شايفة الشمس ولكن النور مش واصل لها، لا، ده هي الضلمة دي جزء لافف، فبالتالي اشعة الشمس مش واصلة لها. ولكن كل ما الانحناء بيزيد بنلاقي الجزء بيضلم اكتر، والظلال زي ما اتفقنا اهي. وهنا برضو نفس الكلام، ده في نهاية الشهر على فكرة. فده برضو الإضاءة هنا شديدة، أقل أقل أقل. وهنا برضو كمان دي يا بداية الشهر يا نهاية الشهر. الجزء المواجه للشمس أشد إضاءة، وكل ما نخش في الاتجاه ده هنلاقي الإضاءة بتقل. حتى في هنا نتوء اهو عالي شوية، فمخترق مسافة طويلة اهو. ليه؟ لان الشمس هنا في الحالة دي في بداية الشهر او نهاية الشهر بتبقى عالية عن القمر، هي على طول عالية. فالجزء ده
مواجه فأشد إضاءة. برضه هو نفس الكلام، النتوء هنا ده إضاءته ممتدة كده، فهنلاقي النتوءات بتاعت حرف الفجوة النسيج فيها عالي وواطي. هنا برضو الظلال عالية وواطي، نفس الكلام اهو، عالي وواطي، هنلاقي الظلال عالي وواطي، عالي وواطي، الظلال عالي وواطي. ازاي هيبقى منير بذاته وليه ظلال؟ يعني احنا لما بنبص على الشمس، هل بنشوف على قرص الشمس وهي منيرة بذاتها ظلال؟ لا، مفيش. انما عشان هي اللي بتنور القمر ففيه ظلال، زي ما بيحصل على الارض بالظبط، لان القمر مجسم جسم، فبالتالي لازم هيبقى ليه ظلال زي على الارض مجسمات لازم هيبقى ليها ظلال. برضو فجوة تانية، برضو نقطتين في النص هم عاليين وعاملين ده ظل وده ظل، بس على فكرة يعني النتوء اللي في النص ده مش ليه ظلين، يعني مش عامل ده وده يبقى القمر فيه شيئين بينوروه، لا. لو دققنا اكتر هنلاقي ان الظل اللي هنا ده بسبب النتوء ده، والظل اللي هنا ده بسبب النتوء ده. ليه؟ لان الحد الفاصل للاضاءة جاي كده، فبالتالي الظل جاي كده، فهنلاقي النتوء ده ظل اهو والنتوء ده ظل اهو. حتى المنطقة دي فيها عالي وواطي، فبالتالي هنلاقي الظل لافف مع العالي والواطي وبعدين نازل. وشوفوا النتوء الصغير ده ظله ممتد ازاي، زي المزولة اللي كانت بتتعمل زمان اهو، جاي حتى بحرف رفيع. كل ده نتيجة إضاءة الشمس للقمر. مجموعة مرتفعات اهي، أنسجة، يعني الظل ده برضو نفس الحكاية، والنتوء ده ظله اهو مرمي على النسيج المرتفع قدام منه، والنتوء ده اهو، وفي فاصل ما بينهم. ليه؟ لان هنا واطي اهو، واطي اهو، والظل يمين وشمال، وفي النص في انارة. ليه؟ لان الشمس جاية من هنا كده، الشمس اللي بتنور القمر ما ننساش. واهو نتوءات برضو صغيرة وليها ظل نتوء. وهنا برضو الفجوة الضخمة دي في مرتفع هنا اهو، واضح ان دي كده عالية، فبالتالي عاملة ظل هنا كده اعلى من الكل. وعشان الفجوة حرفها من هنا عالي، فكل ده منور، يعني كل ده بمستوى واحد. الحرف اللي انا ماشي عليه بالماوس ده كده بمستوى واحد، الجزء ده كده هو اللي عالي. واهو برضو في انسجة هنا اهي عاملة ظلال مثلث، وادي ظل المثلث بتاعها، وادي حرف تاني اهو، وادي حرف الاضاءة بتاعته، وحرف اللي بعد منه واهو، وهكذا. وفي هنا شبه مثلث، هنا في برضو شبه مثلث ظلي. وزي ما قلنا كل ما نقرب من الحد الفاصل ما بين الاضاءة والظل نلاقي الظل ممتد شوية اطول من الطبيعي. كل ما نتجه في اتجاه الشمس نلاقي الظل بيقصر، اهي الفجوة الظل في هنا ايه اقصر من اللي هنا. طب نرجع شوية كمان، الفجوة اللي هنا الظل اصغر، اكبر. وفي هنا بقى حاجات كده، يعني ايه، تلاقي نتوءات عالية اكثر من اللازم على رأس جسم القمر في منحنى، ولكن في نتوءات عالية شوية عن جسمه، فنلاقي النقطة دي منورة. ليه؟ شايفة الشمس، فالشمس منورة. وهنا برضو فجوة ضخمة اهي، الحروف بتاعتها عالية نفس الكلام، وجنبها فجوة حروفها عالية.
هي اللي منورة، لكن اسفل الفجوة داخل الفجوة مظلم. ودي برضو كذلك، ودي حرف فجوة، وهي المفروض انها لفة كده، بس الجزء ده واطي فمش منور. والنقطتين دول اجزاء عالية من انسية تانية، فشايفين الشمس فمنورين. مرتفع ومنخفض، مرتفع ومنخفض، مرتفع ومنخفض. الظلال برضو مرتفع ومنخفض، مرتفع ومنخفض، نفس الكلام. حتى في علو هنا في الحتة دي، الجزء ده منتصف الفجوة عالي من هنا كده، فبالتالي الظل مرتفع معاه. كل الكلام ده مش هيحصل الا اذا كان الشمس بتنور الامر. يعني انا بفضل الله عمال بجيب لكم ادله بحيث ما يبقاش حد ليه حجه ان القمر منير بذاته، او بعض اشخاص مع احترامي ليهم طبعا يقولوا ان السواد اللي في الفجوه دي ده شيء في القمر نفسه، يعني وكأن الداخل الفجوه لونه اسود. لا، ما احنا بنلاقي جزء اللي مواجه للشمس او جهة الشمس فيه ظلال، واليمة التانية منور. ولما الشمس تلف اليمة التانية هتلاقي برضو القمر وهو مقسوم من هنا كده او مقسوم من هنا، هتلاقي الجزء ده منور والظلال اتقلبت اليمة دي. يعني اذا الموضوع متعلق بالشمس، وشهر القمر متعلق بالشمس. اول ما الشمس تسبقه تغرب قبل منه بحوالي 6-7 دقايق كده نعرف نشوف الهلال، او ربع ساعة مثلا نعرف نشوف الهلال، يبقى ده كده بداية الشهر القمري. طب لو الشمس ما غربتش قبل منه، هو غرب قبل منها، يبقى الشهر ما بدأش. يعني اذا كله متعلق بالشمس. مش معقول هيبقى كل التعلق بالشمس ده ومع ذلك نقول ان القمر في شيء تاني بينوره، او هو منير بذاته. يعني ما نقول الطبيعي العقلاني المنطقي، وهو ان الشمس اللي بتنوره. اهو نفس الكلام برضو. الجزء ده يبدو ان هو واطي، ومن هنا ومن هنا عالي، اهو حتى في حرف عالي اهو. يعني احنا بنستشف الادلة من اللي موجود قدامنا، مش لازم نطلع على القمر زي الزعم بتاع امريكا، وان كان ما فيش حد لا طلع القمر ولا هيطلع القمر. فالحرف اهو عالي فعامل ظل هنا عالي، والحرف اهو عالي فعامل ظل عالي. او ممكن يكون الحرف كله تقريبا في مستوى واحد، ولكن منتصف الفجوة عالي، فالنقرة اللي في النص دي عالية برضو هي كمان فعاملة ظل. والجزئين دول كده وكأنها ايه النتوء اللي في النص ده على تبة في نص الفجوة، فبالتالي عالية من هنا وعالية من هنا، فالظل عامل زي ما يكون مثلث. وزي ما قلنا ان الفجوات كلها او اغلب الفجوات قاعدتها مستوية. يعني اذا اللي عمل الفجوات دي مش ضرب نيازك للقمر، وإلا كنا هنلاقي حفر. انما فيه نيزك يضرب يعمل الارض مستوية وكل النيازك دائرية؟ يعني اديني عقلك. ولا هو مجلس العميان للطرشان؟ هنلاقي النتوء اللي في النص الظل بتاعه عامل زي المزولة جاي على ارفع، وده كمان اهو خياله ضارب هنا، ودي واضح حتى ان دي عالية فظلها اهو، ودي اوطى فظلها اهو، دي ظلها اهي، ودي ظلها اهي، وكله متوازي. يعني لو خدنا خط هنا وخط هنا وخط هنا وخط هنا هنلاقي كل ده ظلال متوازية. معناه ايه؟ ان احنا لو خدنا الخطوط دي بالعكس في الاتجاه ده هتودينا للشمس. فبصوا كل
الأنسجة البارزة دي الصغيرة دي كلها ليها ظلال، مش الفجوات بس. فبالتالي مش هنقول ده الفجوة هي من جواها الجانب بتاعها مظلم. لا، مع احترامي للي قال كده نراجع عادي، ما فيهاش حاجة. سيدنا عمر بن الخطاب كان وقافا عند الحق. فده نتوء اهو، وده ظله. نتوء ظله، فجوة وظلها. حتى الفجوة على الرغم انها صغيرة ليها برضو الظل العادي المواجه اللي قدام الشمس منور، لكن اللي متداري تحت مظلم. وهنا برضو اهو، وعدة نتوءات، كل نتوء وليه ظله اهو. حتى واضح الشرشرة اللي فوق دي اهي اهي في الظل اهي. يعني انا مش بعيد وازيد عشان ازهقكم، لا ده انا بعيد وازيد في كل الادلة اللي بلاقيها قدامي عشان ما حدش يبقى ليه حجة. يعني عشان ما حدش يجي يقول بعد كده ده القمر منير بذاته، او ده احنا مش عارفين الشمس بيحصل لها كسوف ازاي، او ده احنا مش عارفين القمر بيحصل له خسوف ازاي. بس ده لسه اقوله لكم، مش هينفع اقوله دلوقتي. ابحث صح وامشي في المسار الصحيح توصل. انما طول ما فيه تضليل، وهم عارفين ان هم مضللين، لان زي ما احنا عارفين ان اغلب الفيديوهات او كل الفيديوهات اللي جايه لنا من امريكا، صحيح ليهم الفضل والفضل لله ان هم عرفونا ان الارض مسطحة، ولكن في بعض منهم مسوسين للتضليل زي جمعية الارض المسطحة. يقول لك مثلا مفيش جاذبية. هو صحيح مفيش جاذبية، طيب امال البديل ايه؟ ده الارض على طول طالعة لفوق، طالعة لفوق. فيقولوا اي كلام فارغ يخلوا المستمع اللي بيسمع لفكرة الارض مسطحة او حقيقة الارض مسطحة يقول ده كل ده نظريات كلام فارغ وعالم فاضية، ناس مش لاقية كلام تقوله، بدليل ان هم بيقولوا كلام غير منطقي. ارض ايه اللي على طول طالعة فبالتالي مثبتانا على الارض؟ هو في عاقل يقول كده؟ يعني طالعة بالسما اللي فوق منها، بالشمس بالقمر بالكواكب بكل الاجرام، كل ده طالع معاه. هو في عاقل يقول كده؟ فدايما ناخد بالنا من الحاجات اللي زي كده. فهم خلونا نسلك المسار الخاطئ عشان نبحث غلط، فبالتالي ما نعرفش الحقائق، فبالتالي تظل حقيقة الارض المسطحة فيها ثغرات، وثغرات مش بسيطة، قوية جدا، وملهاش اجابة. يعني طول السنين زي ما قلت لحضراتكم كده، طول السنين اللي فاتت دي من 2016 وانا ببحث ايه اللي بينور القمر، مش عارف، او بغالط نفسي. يعني النتائج كلها كانت بتقول لي ده الشمس هي اللي بتنوره، كنت بغالط نفسي. ليه؟ بسبب ايه؟ بسبب ان القمر باصص في اتجاه تاني. ولكن لما ربنا فتح عليا وعرفت السر ورا ده، خلاص لازم اعرفه لكم. من واجبكم عليا زي ما عرفتوني الحقيقي دي ان انا كمان اعرفكم، ما فيهاش مشكلة، وربنا يبصرنا بالحقيقة. اهو ظلال متوازي، ظلال متوازي. وبرضه اهو ظلال متوازي. النتوء ده ظل اهو، وفي نتوء تاني اقصر منه، فبالتالي الظل بتاعه اقصر منه. والنتوء ده كده ظل اهو عالي وواطي اهو، حرف عالي عامل ظل، وبعدين النتوءات اللي في الداخل عاملة ظل. دي اهو لحد هنا كده، ودي لحد هنا كده، ودول عشان صغيرين ظلهم اصغر. وده نتوء عشان عالي شوية فمنور، فرامي ظله على ظل
يعني كل ده واطي، فبالتالي ظله في الحتة دي مش باين. ليه؟ لان كل ده واطي، فالظل ساقط على ضلمة، فبالتالي مش هنشوفه. زي الفجوة دي على الارض، مع فارق التشبيه ان دي فجوة في رمل وصخور وجبال، انما اللي على القمر، القمر ككل عبارة عن فطر مشر، فبالتالي الفجوة اللي في القمر نباتية، لكن الفجوة اللي هنا فجوة في صخور ورمل وتراب، حاجة تانية. ولكن انا بشبهها بس من اجل الظلال. اللي عامل الظل ده ايه؟ اخو الفجوة اللي على القمر. اللي عامل الظل ده ايه؟ الشمس ضاربة من هنا كده، الشمس جاية كده بالظبط، جاية من هنا كده، فبالتالي الظل ده كله بسبب المرتفع بتاع جزء الفجوة ده، المنحنى بتاع الفجوة ده خلاص اترمى هنا كده وخلص. فبالتالي لو هناخد بقى خط مستقيم هناخده من هنا لدي على طول، هنلاقي الشمس، فنلاقي الجزء ده منور وده مضلم. هنيجي نقول بقى ده طبيعة في الفجوة، ان الجزء ده لونه اسود في الفجوة طبيعي فيها. لا، ما هي الشمس لو بعد شوية اما تتنقل وتغرب من اليمة دي، هتلاقي الضلمة دي جت هنا والنور بقى هنا، يبقى مش طبيعي في الفجوة، ده طبيعي في الظلال، لان الظلال جاية من الشمس، لان الشمس بتتحرك، فهنلاقي الظلال في الفجوة بتتحرك، وعلى اي مرتفع بتتحرك. اهي برضو نفس الكلام اهو، مرتفع ورامي ظله بعد منه. يبقى الشمس ايه؟ ناخد خط مستقيم على دي كده تودينا توصلنا للشمس. لو وقفت هنا كده تشوف الشمس، مع فرق التشبيه طبعا. نقطة تانية جديرة بالذكر، دول لقطات اتاخدوا للقمر من بداية الشهر لنهايته، كل يوم لقطة. فزي ما قلنا ان البقعتين السود دول هما مقدمة سير القمر، اللي هي جهة الشرق، الجهة الشرقية. والنقطة دي والبقعة السمرة الضخمة دي ومعها النقطة الصغيرة دي بيبصوا على الجهة الغربية. فاحنا نبص بقى نشوف اتجاه الظلال لما تكون الشمس منورة على القمر كده، ولما تكون الشمس منورة على القمر من هنا كده. تعالوا مثلا في الثلاث فجوات دول اهم، ركزوا فيهم كده كويس اهو. تعالوا نكبر، تعالوا نكبر اليمة التانية، نضاهي بقى الظلال. ايه اللي حصل هنا؟ هنا عشان الشمس جايه من هنا كده، فالظل فين؟ الظل اهو، الظل جاي من هنا كده. طيب وهنا عشان الشمس جايه من هنا كده، فالظل فين؟ في نفس الفجوة، جاي من على الشمال وضارب نوره على حرف الفجوة من على اليمين. هنا ضارب نوره على حرف الفجوة من على الشمال. كذلك برضو الفجوة اللي بعدها اهو، الظل هنا كده اهو، وهنا نفس الفجوة الظل جاي من على الشمال. يبقى اللي بينور كان على اليمين من جهة الشرق، وبعدين بعد ليلة 14 انتقل لجهة الغرب بقى على الشمال. ده معناه ايه؟ هو مين اللي بيعمل كده غير الشمس؟ مين اللي لف
180 درجة. يعني احنا لو خدنا مثلا الأحدب الأول والأحدب التاني يعتبر ما بينهم 180 درجة، هنلاقي الظلال انتقلت 180 درجة ما بين الأحدب الأول والأحدب التاني. هو ايه اللي انتقل 180 درجة غير الشمس؟ اظن ان انا بسوق ليك وادلة ملهاش بديل عن ان انت ما تقدرش تقتنع. لا، لازم تقتنع، لازم تقتنع، ما قدامكش حل تاني. تعالوا نشوف فجوات تانية. ادي فجوة تحت منها فجوة اهي، فجوة تحت منها فجوة، حتى بنفس الميلان بتاع الفجوة. هنلاقي الظل اللي على الشمال عشان الشمس جاية من هنا، هنلاقي الظل جاي من على الشمال والنور ضارب على حرف الفجوة من على اليمين. وهنا عشان الشمس جاية من هنا، هنلاقي الظل على اليمين والنور ضارب على حرف الفجوة على الشمال. وهي الفجوة اللي بعدها مظلمة. ليه؟ لأنها أوطى بالنسبة لاتجاه الشمس من هنا، بالنسبة لاتجاه الشمس وهي جاية من على الشمال. تعالوا الفجوة تانية في اليوم اللي بعده اهو، هنكبر ودي اهو، دي هي دي بدليل اهي، الفجوة دي والفجوة دي اهي، دي ودي، الاتنين دول هما الاتنين دول، ودي هي دي. فدي عشان الشمس جاية من هنا كده من على اليمين، فالظل ظل الفجوة على اليمين والشمس ضاربة نورها على الشمال. هنا عشان الشمس جاية من هنا كده من هنا، فظل الفجوة على الشمال وضارب نورها على اليمين. كذلك برضو الفجوة واللي تحتها برضو الأصغر اهي، الظل على الشمال والنور على اليمين، ظل على الشمال والنور على اليمين، الظل على اليمين والنور على الشمال، الظل على اليمين والنور على الشمال، على اليمين والنور على الشمال. كذلك برضو هي دي برضو الظل على الشمال والنور على اليمين، نفس الحركة بتاعت الشمس. يبقى ما ينفعش تقول ان اللي بينور القمر شيء تاني غير الشمس. افيقوا يرحمكم الله. وقبل ما ننتقل للتجربة العملية، في اشكالية برضو ساعدت على عدم الفهم الكامل لحقيقة انارة القمر. دي لقطة للقمر اتاخدت بالنهار، فكل اللي احنا شايفينه من القمر الجزء المنور والباقي ازرق زي زرقان النهار اللي بنشوفه. فده اوحى لبعض الناس يقولوا ان القمر لسه بيتولد، هو الجزء ده والجزء بقية القمر مش موجود. يعني فكرهم هداهم لان هم يقولوا ان بقية القمر مش موجود، ده هو بينمو لحد ليلة 14 ويرجع يتقلص تاني. وده مش صحيح. بسبب ايه؟ بسبب عدم فهم لطبيعة السماء وإنارة الشمس للأرض. هو ايه اللي منور فوق مننا؟ الإنارة دي مستمرة إلى ما لا نهاية صعودا، ولا لحد طبقة معينة آخرها حوالي 120-130 كيلومتر مكان ما الصواريخ صدت في سقف السماء؟ ده آخر الإنارة. طب بعد كده إيه؟ مظلم زي ما احنا شايفين هنا، إن السماء سودة تحت منها الأرض منورة. فده ما يسمى اللي بيسموه الغلاف الجوي.
اللي هو ربنا سماه جو السماء. فجو السماء هو اللي منور. الشمس ما بتنورش غير جو السماء، انما السماء نفسها لا تنير. ذرات السماء نفسها ربنا جاعل فيها عدم الإنارة، مخليها اسود سواد حالك، على الرغم ان الشمس ضربة. يعني القمر وهو منور بالليل كده بتبقى نور الشمس وصلاله. طب ليه الليل مش منور؟ لان ربنا اغطش ليلها. تعالوا نشوف معنى اغطش في المعاجم. الغطش في العين شبه العمش. غطش غطشا واغطاشا واغطاش. والغطش الضعف في البصر كما ينظر ببعض بصره، ويقال هو الذي لا يفتح عينيه في الشمس. قال رؤيا أريهم بالنظر التغطيش، ظلمة الليل واختلاط ليل أغطش وقد أغطش الليل. وأغطشه الله أي أظلمه، وغطش الليل فهو غاطش أي مظلم. يعني جعل ليل السماء حالك. هتشوف بقية قرص القمر زي بقية السماء، يعني زي ما قلنا دي لقطة بالنهار فهي متاخدة باللون الأزرق. طب هو النهار ده مستمر لغاية فوق؟ لا، زي ما قلنا ده مستمر لحد آخره 120-130 كيلو. طب وبعد كده ظلام دامس. فبالتالي الجزء اللي مش منور هتشوفه بطبيعة بقية السماء او بقية جو السماء اللي انت شايفه. يعني على الرغم ان السماء مظلمة فوق النهار، ومع ذلك احنا بالنهار ما بنشوفش اي ظلمة. ليه؟ لان اللي بيكسي فوق مننا النهار، الشمس بتضرب فبتنور جو السماء. ليه؟ لان ذرات الجو بتساعدنا على ان احنا نشوف فيها. ذرات الجو بتنور لما اي شيء منير يسقط عليه، واكبر شيء منير طبعا هو الشمس. فبالتالي مش هنقدر نشوف بقية القمر، ولكن بقية القمر موجود. ما نقدرش نقول ده هو بينمو ويتقلص، ده كلام مش صحيح خالص. وده عمل اشكاليات كبيرة جدا، وخلانا نشطح يمين ونشطح شمال. فيبقى اغطش ليلها اي جعل ليلها مظلم لا يضيء، زي ما احنا شايفين كده الشمس في نص السماء ومع ذلك مش منوراها، انما منورة الارض. طب واخرج ضحاها، هي السماء زي ما ليها ليل ليها نهار. ضحاها يعني علامة على النهار. السماء ليها ليل ونهار، والارض ليها ليل والنهار. ليل السماء مغطش، وضحى السماء اخرج ضحاها، يعني ما بقاش فيها ضحى، ولكن صفة الضحى موجودة في السماء. يعني الليل والنهار موجود، وبيلف على السماء بدورانه على الارض مع الشمس، ولكن لا يضيء. يعني النهار فيها لا يضيء زي ما النهار في الارض بيضيء في جو السماء. ليه؟ لان الكلام كله كان عن السماء. ودي الايات: أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. فلحد هنا كان الكلام عن السماء ليلها وضحاها، جابش سيرة عن الأرض إلا بعد كده، والأرض بعد ذلك دحاها. فيبقى إذن أغطش ليلها، ليل مين؟ ليل السماء. وضحى مين؟ وأخرج ضحاها، ضحى مين؟ ضحى السماء. يبقى إذن ليل السماء لا ينير، ذراته لا تنير، وضحى السماء ربنا أخرجه منه. صحيح الضحى موجود، ولكن فعله غير موجود في السماء، ولكن موجود على الأرض. وأيضا قول الله عز وجل: ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. وربنا بيدينا
تصور عن السماء عمرنا ما هنعرفه إلا إذا وصلنا للسماء، وهو إذا فتح لنا باب للسماء فطلعنا فيه لهنلاقي عيوننا سكرت يعني أغلقت، مفتحينها لكن مش شايفين يعني هو في إيه، وعنينا أصابها سحر ولا إيه اللي حصل، مفتحين ومع ذلك مش شايفين حاجة. الله أعلم بقى هل ممكن اللي جوه السماء يشوف الشمس يشوف القمر، الله أعلم يعني. ده مجسم للقمر أنا عملته من الجبس، وعشان أنحته بالشكل ده أنا خدت فيه أيام لحد ما قدرت أوصل بفضل الله لدرجة انحناء القمر. فالمجسم ده هوري لحضراتكم دلوقتي كيفية إضاءة الشمس للقمر بشكل عملي. فهنجيب الإضاءة اللي هي يعتبر الشمس اهو كشاف. في بداية الشهر هيبقى الشمس ورا القمر كده، بس هي غالبا ما بتبقاش وراه إلا في وقت ما يبقى فيه كسوف، فهي بتبقى على نفس خط الطول يا فوق يا تحت، فبتبتدي عشان هي أسرع منه بتبتدي تسبقه هكذا، فتبتدي تنور حرفه، فالشمس تلف لليمة التانية هكذا. ان القمر على طول وجهه لينا كده، فحركتهم الشمس هتبقى وراه كده، بتبتدي تبعد عنه، لكن هي هينطبق عليها نفس اللي هينطبق علينا بالظبط. كل ما بتبعد عننا ايه اللي بيحصل؟ بنلاقي القرص باصص لنا. كذلك برضو قرص الشمس هيبقى باصص للقمر، الشمس هتضرب نورها عليه. ليه؟ لان في كمان زي ما بيننا وما بين الاجرام دي ميه، في ما بين القمر وما بين الشمس ميه، لان الشمس عايمه على ميه والقمر عايم على ميه، ففيه بين القمر والشمس ميه. فكل ما الشمس تبتعد عنه هتضرب نورها عليه برضه. ليه؟ لان الميه اللي بينهم هتعمل عمل العدسة المقعرة، فهتخلي قرص الشمس باصص للقمر زي ما هو باصص علينا بالظبط. نفس اللي بيحصل معانا هيحصل مع القمر. فهي تبتدي الشمس تبعد كده، هي بصله دلوقتي إلى أن تكون في مستواه، لأن هينطبق عليها معاه قانون المنظور برضه. يعني قانون المنظور ده مش للأرض وبس، لا ده للقمر كمان. بعد حوالي 90 درجة هنلاقي الشمس نزلت بقت في مستوى القمر اللي هو التربيع الأول، هتبقى نزلت فيما يرى الناظر لو في حد يقدر يقف على القمر، لكن ده استحالة، ما حصلش ومش هيحصل. طب وبعد كده بعد التربيع الأول بعد 90 درجة هتبتدي تنزل برضو، ولكن ببطء أكتر، تنزل ببطء أكتر. طب هتنزل لحد ما تبقى تحت منه؟ لا استحالة، مش هتنزل لنا على الأرض يعني، لأن الأرض مش كورة. فبالتالي عند أقصى بعد ليها بعد 180 درجة ايه اللي هيحصل؟ القمر هيفضل ثابت زي ما هو كده بشكل مسطح على الأرض؟ لا، هنلاقيه عمل ازاي؟ هو كده جاي مسطح اهو
عشان الشمس تنوره كامل الاستدارة في ليلة 14 هنلاقيه ميل عمل لها كده، فاحنا نشوفه منور كامل عامل كده بعد ما هو يميل، يعني في ميلان كده. يعني لما يبقى باصص لينا بشكل مسطح كده هيقوم مايل عليها كده، والميلان ده في بداية الشهر وفي كل أوقاته في كل المنازل بتاعته. ليه؟ لأن لو الشمس عالية كده هتتأخر عنه في الإضاءة، فبالتالي إيه اللي يحصل؟ بيقوم رافع لها نفسه شوية كده عشان تعرف تنوره، فالهلال يظهر في ميعاده. وإلا لو فضل ثابت بشكل مسطح كده الشهر هيتأخر، لازم الشمس تتقدم أكتر وأكتر، أكتر من 7 درجات بقى عشان تعرف تنوره. الشهر مش هيبقى 29 أو 30، لا ده كده هيبقى 27 أو 28. فهو بيرفع نفسه للشمس لو الشمس عالية في بداية الشهر، وبيخفض نفسه للشمس لو الشمس واطية ارتفاعها واطي. وهنشرح ده بشكل نظري. طبعا أنا عشان منور فمفيش حاجة باينة، ولكن لازم أضلم، لازم الكشاف ده ما ينورش الأجواء كده. ليه؟ لأن زي ما قلنا إن السماء أغطش ليلها، فهي الشمس ما بتنورش الأجواء حواليها، فبالتالي أنا لازم أحاكي السماء. فأنا هجيب ماسورة كرتون أغطي بها الإضاءة، وتبقى الإضاءة خارجة بس من فتحة الماسورة، وأضلم عشان نقدر نشوف هل فعلا المنازل القمرية هنشوفها ولا لا. هنا كده المفروض ان المجسم للقمر في ايدي، واللي على اليمين منور ده الشمس، كده محدش شايف القمر. المفروض ان الشمس هتبتدي، هي كانت فوق منه، هتبتدي تبعد. فانا هبعد شوية بالتليفون عن مصدر الإضاءة، فهي اما تبتدي تبعد هنبتدي نشوف الهلال. تبعد اكتر نلاقي الهلال بيزيد اكتر. تبعد اكتر نلاقي الهلال بيزيد اكتر. وهنلاحظ ان الاضاءة، عشان انا مقلل الاضاءة خالص ومحاكي السماء اغطش ليلها، مش باين غير ايدي بس. ولكن لو في وسيلة ان انا اخلي القمر لوحده كده ما كناش هنشوف بقية القمر، وهو فعلا بقية القمر مش باين، الشمس تسبقه اكتر واكتر، نلاقي هو كده في التربيع الاول، تسبقه تاني نلاقي الإضاءة بتزيد. أكتر وأكتر إلى أن يصل قمر 14. وعشان يعمل كده لازم يميل، لازم يبقى فيه درجة ميلان، وهثبتها لحضراتكم نظريا، لكن خلينا دلوقتي في الشكل العملي. كده الشمس قدامه بالظبط، بس هو مش عامل كده، هو بيبقى موطي كده واحنا باصين عليه من تحت. هيبتدي بقى
يتقلص من اليمة التانية اهو، داخل على التربيع التاني. اهو عكس الهلال في آخر الشهر. إلى أن يقترب من الشمس فينطفئ ويجي قدام الشمس. اللي قدامنا ده رسم هندسي للأرض. ادي كده الأرض تحت، وادي خط اللي بيمشي عليه القمر. تمام. طيب هنقرب هنا كده، هنعتبر ان بداية الشهر الشمس فوق القمر بالظبط اهو. ده كده الشمس وده القمر. عندما يبقوا الاتنين على خط طولي واحد، ده كده المحاق. امتى بقى الشهر يبتدي؟ لما نلاقي الشمس زي ما احنا عارفين انها اسرع من القمر، فتبتدي تتحرك حوالي 7 درجات، فنلاقي ان الاضاءة بتاعتها جاية عليه من هنا كده، فابتدت تنور الجزء ده. ليه؟ لانها فوق منه، فتبتدي تعمل حلقة زي ما شفنا في الجزء العملي. لما الشمس تتقدم تاني، لانها زي ما احنا عارفين انها اسرع منه، تبتدي تسرع شوية. طب هو انا ليه عامل الخط مايل كده؟ المفروض انها ماشية في خط مستقيم. الشمس زي ما قلنا في طبقة مية بين الشمس والقمر، هتعمل عمل العدسة المقعرة، فبالتالي كل ما الشمس تتحرك هتلاقي القرص بيبص للقمر. ده لو حد قدر ان هو يقف على القمر ويبص على الشمس، هيلاقي نفس اللي بيحصل عندنا على الارض بالظبط. ليه؟ لان في بين الاتنين مية، زي ما بيننا وما بينهم مية، يعني السر كله في المية. فهنلاقي القرص، قرص الشمس متوجه للقمر. منين ما تروح هتلاقي قرص الشمس باصص على القمر. طيب هو ليه الحركة الخط ده نازل؟ نفس قانون المنظور اللي بيحصل على الارض كذلك برضو هيحصل بالنسبة للقمر. يعني الشمس مش هتفضل ماشية كده في خط مستقيم، لا، ده هي كل ما تبعد هو هيشوفها ايه؟ هيشوفها بتنزل. فبالتالي هي كل ما تبعد تنزل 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 تنزل، فكل ما تبعد اكتر تنور جزء ازيد زي ما شفنا في الجزء العملي، الى ان تأتي على نفس خط الارتفاع بتاعه. ده كده هيبقى ايه؟ هتبقى الاضاءة جاياله بالظبط التربيع الاول هنا كده. بعد ما تبعد عنه فهتبقى بصاله عاملة كده، فاضاءتها هتبقى واصلة فين؟ هيبقى التربيع الاول هيبقى لحد هنا كده، نص القمر اللي منور، والنص التاني
مش شايف الشمس. ليه؟ لانها كده وصلت على نفس المستوى بتاعه، فتبتدي تنور نصه بس. طيب هي هتبعد اكتر بعد ليلة 7، برضه هو هيشوفها بتنزل اكتر، تبعد، وكل ما تبعد تنور جزء ما كانش ظاهر قدامها. طيب تبعد اكتر، هو برضو على حسب قانون المنظور هو هيشوفها، لا مؤاخذة، هي كده هتبتدي تبعد اكتر اهو. كل ما تبعد هو هيشوفها بتنزل. طب هي هتنزل تحت مستواه لحد فين؟ يعني ده كده الخط ده مستواه اللي القمر هيمشي عليه. طيب هي هتفضل تنزل لحد فين؟ اكيد لحد درجة معينة وخلاص، مش هتفضل نازلة لحد ما تنوره من تحت كده يعني، لان الارض تحت، فدي مش طريقة حركة الشمس ولا القمر. عندما يوصل هنا، عندما يوصل بعد 180 درجة مقابل للقمر اليمة التانية، لو فضل بشكل افقي هينور جزء بسيط، يعني هينور 3/4 بس، والشمس مش هتقدر تنزل تاني، هيفضل يشوفها بتنزل الى ما لا نهاية لحد ما تبقى تحت منه فتنور القرص من تحت فتعمل له كده مثلا. استحالة ده هيحصل، لان دي مشكلة مقرقة كتير من الناس فمش قادرين يفهموها. فهي عندما توصل عند 180 درجة ايه اللي هيحصل بقى؟ السر، القمر هيقوم رافع نفسه عامل كده، فالشمس توصل نورها ليه لكامل الدايرة بتاعته. الجزء ده بعد ما كان مش واصل له إضاءة، لما يرفع نفسه بالطريقة دي الجزء ده هيوصل له إضاءة. والقمر زي ما احنا عارفين قرص مشروم، ففي جزء دايما متداري، ولكن مع الميل يبان. فاحنا على الارض للي واقف هنا بقى هب ان احنا كده ايه واقفين على الارض وباصص، اما تبص على القمر انت مش هتشوفه مايل. ليه؟ لان فيه زيادة هنا كده، زيادة من هنا وزيادة من هنا، الزيادة دي هتعوض الميلان بتاعه، فبالتالي انت هتشوفه قرص كامل. انت كشخص او البشر اللي واقفين على الارض هيشوفوه قرص كامل. ممكن يبان ميلانه، يعني انا شفت ميلانه بعيني بدون تلسكوبات ولا حاجة. يميل منين؟ هيميل من جهة الجنوب. ليه؟ لان الشمس هي كده شماله في خط مستقيم بالظبط. اما تبقى عند بعد 180 درجة هتبقى في خط مستقيم بالظبط قصاد منه، فهي كده الشمس بالنسبة له فين؟ جهة الشمال. فلما يجي يميل هو هيميل منين؟ هيقوم موطي القرص بتاعه من جهة الجنوب ويرفع جهة الشمال، فالقرص كله يبان للشمس، فالشمس تنوره. حاجة غريبة قوي اللي احنا بنسمعه ده. لا مش غريب. طب وانت دليلك على ده ايه؟ هنا ده هنيجي بقى للتقريب للقمر والتفاصيل الدقيقة هنلاقيها وضحت قدامنا. كذلك برضو القمر بيعمل نفس الحكاية دي لما تكون الشمس عالية. ما هي الشمس بتوطى وتعلى، لما بتوطى بتبقى كام؟ 31 دقيقة ونص. طب لما بتعلى اكتر علو ليها
32 دقيقة ونص. زي ما هو برضو بيعلى ويوطى، بس علو وطو ده المنازل اللي ربنا قال عليها، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. المسارات اللي بيمشي فيها القمر اما بيعلى بيوصل لحوالي 29 دقيقة وكسور، ولما بيوطى بيوصل لحوالي 34 دقيقة. لكن الشمس أعلى منه ولازم تكون أكبر منه. لما بتقرب بتبقى 32 دقيقة ونص، لما بتبعد بتبقى 31 دقيقة ونص. طيب لما الشمس تبقى أعلى ما يكون ليها، تبقى عالية وتبتدي تمشي على حسب قانون المنظور، كل ما تبعد عنه تميل إلى أن تصل 7 درجات فتبتدي تنوره. لكن لما تعلى هي كده مش هتعرف تنوره غير لما كانت تحت. يعني لما كانت تحت هنا كده، بصوا شوفوا نهاية قرص الشمس هينور فين؟ هينور الجزء ده كده، فهنشوف الهلال. طيب هي لو عليت هنا كده، ده كده الخط ده بيمثل نهاية أشعة الشمس، هنشوف ايه؟ مش هنشوف حاجة، لسه مش هتنوره دلوقتي. طيب الشمس زي ما قلنا هي مشيت على حسب قانون المنظور ووصلت لحد 7 درجات، هي كده هتعرف تنوره؟ مش هتعرف. ليه؟ لأنها عليت، لأنها لما كانت واطية هنا كده أوطى ما يكون ليها الإشاعة، الخط ده يمثل ضوء الشمس، فهيبقى الضوء الواصل للقمر هيوصل مستريح فيعرف ينوره. طب هي لما تبقى أعلى 32 دقيقة ونص كده مش هتعرف تنوره، فإيه اللي هيحصل؟ الشمس تبعد شوية كمان، ده هيأثر على طول الشهر، لأنها لو مشيت كام درجة كمان العملية محسوبة، لأن هما بيلفوا في دايرة. لو مشيت كام درجة كمان ده كده هيأثر الشهر، يعني هيخلي بداية الشهر تتأخر، فبالتالي طول الشهر ككل هيبقى قاصر، بدل ما هو 29 أو 30 هيبقى 28 أو 29. طب الحل إيه؟ سبحان الله. وهي برضو عند نفس 7 درجات اللي كانت موجودة فيهم تحت، برضو هو بيقوم رافع نفسه كده، فتبتدي الشمس تنوره من هنا كده. يعني بيرفع نفسه في بداية الشهر من جهة الشرق، من الجهة الشرقية للقرص، بيرفع المقدمة بتاعته. ليه؟ عشان الشمس تلحق تنوره، لأنها وصلت عند 7 درجات، لو فضل مستقيم كده مش هتنوره، فبيقوم رافع نفسه بالطريقة دي فتبتدي تنوره عشان الشهر ما يختلش. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. فلو حصل لخبطة الشهور هتبوظ. والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، فكل شيء ربنا خلقه بمنتهى الدقة. وبعد ما اوريكوا ده هتقولوا سبحان الله، يعني سبحان من خلاه يترفع بالطريقة دي في بداية الشهر ويترفع عند 180 درجة عشان الشمس تنوره. ليه؟ لأن الأرض مسطحة، مش عشان الأرض كورة. الشمس هتنور القمر ازاي وهو تحتها؟ يعني ده عمل إشكاليات كبيرة جدا لبعض الناس. حتى لقينا في بعض الفيديوهات ناس قلبين الحكاية، لأنه شايف إن الشمس بتنور القمر، مخلي القمر فوق والشمس تحت. وده العجيب. لا،
بإثباتات وأرقام. كل ده هنتكلم فيه طبعا مش في الحلقة دي، هنتكلم فيه قدام، إن الشمس هي الأعلى. كذلك برضو في نهاية الشهر الشمس هتبقى جاية من وراه، لو هي واطية هتفضل تنوره، انما لو هي عالية هيحصل ايه؟ هيقوم رافع نفسه برضو عشان تظل تنوره لحد ليلة، احيانا بتبقى 28 واحيانا بتبقى 29، لحد قبل ليلة المحاق بليلة. كل ده الحركات اللي القمر بيعملها دي، كل ده ربنا أجمله في قول الله عز وجل: والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. يعني الحركات اللي القمر بيعملها دي كلها ربنا أجملها في والقمر قدرناه منازل وكل في فلك يسبح. تصوير مسرع لحركة القمر لمدة شهر، وأكيد كلنا عارفين الفيديو ده لمدة 5 ثواني بس، فيهم السر كله، بيوضحوا القمر عبارة عن ايه وبيعمل ايه طول الشهر. وفي فيديو تاني لمدة 12 شهر، ده لمدة شهر بس. لو هنلاحظ هنا، بص شوفوا القمر بيعمل ايه. هنلاحظ ان القمر بيقرب بنسبة اكبر من تحت عن فوق، وكأنه عامل زي فانوس رمضان. يعني الطفل لما بيمسك الفانوس بيمرجحه في دوريات من فوق، ومن تحت بتلف في دايرة كبيرة. فهنلاحظ اهو ان هو بيقرب من فوق بنسبة صغيرة، لكن من تحت بنسبة اكبر. ليه؟ ايه اللي بيحصل؟ لان زي ما قلنا ان دي الجهة الجنوبية، فهو عشان كامل القرص ينور بيعمل ايه؟ بيعلي المنطقة دي ويوطي دي، زي ما هو بيعمل كده. ما هو كده القمر باصص لنا، فهو بيوطي الجهة الجنوبية علشان القرص كله الشمس تشوفه فتنوره. فهو بيوطي اهو. يعني انا هوقف لكم اول ما يجي عند البدر، بصوا كده لاحظوا معايا اهو ايه اللي حصل. من هنا اقرب من هنا، يعني احنا لو هنقيس بالمتر بالفعل هتلاقي من الارض للجزء ده الجنوبي اقل بكتير من الارض للجزء ده الشمالي. يعني الجزء ده مايل يمتنا اكتر، فده معناه ايه؟ ان الشمس هتجيله بقى من هنا كده، لانها الشمس في جهة الشمال، فده جهة الشمال بالنسبة لقرصه. فهتلاقي رافع نفسه من هنا وموطي نفسه من هنا. لاحظوا معايا كده كويس قوي، يعني دققوا في الفيديو كويس قوي اهو. الجزء ده بيقرب بنسبة بسيطة وكأنه بيتمرجح. يعني ايه؟ كأنه متعلق بحبل من فوق وبيتمرجح رايح جاي من تحت بنسبة اكبر عن فوق. ده معناه ايه؟ معناه ان هو بيميل من هنا لان القمر قرص. لكن هو الموضوع مش كده، الموضوع ان القمر قرص وبيميل حسب الشمس. وقول الله عز وجل يوضحه: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. تلاها في المعاجم يعني تبعها، يعني بمعنى أصح تبعها يعني روحوا فيها، عامل زي الطفل بالنسبة لأمه وراها من اما تروح. حتى هنلاحظ برضو ان الجزء المنور هتلاقيه بيميل جهة الشمس، يتقلب اليمة التانية برضو بيميل جهة الشمس. اهو لاحظوا معايا زي ما هو بيوطي علينا من هنا جامد عشان الشمس تنور كامل القرص، من هنا برضو في بداية الشهر هتلاقوه ايه؟ للقرص علينا من هنا كده عشان الشمس جاياله كده، فبيقوم مميل القرص جهة الارض، يعني منزل جهة القرص
من الجهة الغربية، فيبقى المواجه للشمس مرفوع شوية اهو. الجهة الشرقية بتبقى مرفوعة عن الارض شوية. الشمس تروح اليمة التانية اهو، بيميل على الشمال اهو، بيرفع نفسه من هنا اهو، ويرجع يرفع نفسه من على اليمين لانها على اليمين، ويرجع يرفع نفسه من على الشمال لانها راحت على الشمال، وهكذا. يعني الرفعة زي فانوس رمضان بالظبط، لما الطفل بيمسكه وبيلففه بيواجه النص الاول 180 درجة اليمين مرفوع جهتها، يواجه النص التاني 180 درجة التانيين من الجهة التانية المقابلة المغربية. ملاحظين بيعمل ايه؟ السر كله في التجميع ده اللي عرفني الحقيقة. وده فيديو تاني ناسا برضو مصورينه لمدة 12 شهر، عام كامل، برضو نفس الموضوع، بيعمل نفس الحكاية، بس في الشهر اوضح من هنا شوية. لكن انا خدت هنا لقطات لبدايات الشهر في حوالي ليلة 3 أو 4، ولقطات لكل بدر. يعني اصبح بقى عندي 12 لقطة لبداية الشهر، و12 لقطة للقمر وهو بدر لمدة سنة، عشان نلاحظ هو بيعمل ايه، عشان اثبت لكم ازاي بيوطي نفسه من جهة الجنوب. دي الصور اهي اللي انا لقطتها، 12 لقطة لاول الشهر. وعشان نكون دقيقين، عشان نعرف نتابع الملاحظات كويس قوي اللي موجودة في كل لقطة من ال 12 اللقطات دي، انا خدتها تاريخ التصوير اهو 24/11/2021، كانت الساعة 12:33 دقيقة و15 ثانية. دي اول لقطة. انا عايز اوضح لكم من ده وقت كل صورة ان اللقطة دي اتاخدت الاول واللقطة دي تاني واحدة. يعني ده اول شهر في السنة، سنة 2012، تاني شهر، التالت، الرابع، الخامس، السادس اهو. هنا 12:33 و15 ثانية، هنا 12:34 و43 ثانية، اللقطة اللي بعدها 12:35 و22 ثانية، 12:36 و16 ثانية، هنا 12:36 و48 ثانية، بعدها برضو 12:37 و17 ثانية، 12:39 و4 ثواني، 12:39 و37 ثانية، 12:40 دقيقة و25 ثانية. اللقطة اللي بعدها 12:41 دقيقة، 12:41 دقيقة و32 ثانية، 12:42 دقيقة و10 ثواني. دول 12 لقطة. تعالوا بقى نبص عليهم ونلاحظ ايه اللي بيحصل للقمر على مدار 12 شهر. دي لقطة شهر واحد في سنة 2012. بصوا بقى على ليلة 3 أو 4 تقريبا، البقعة السمراء دي اللي قلنا دي من الجهة الشرقية اللي مقدمة القمر. شايفين الفرق ده؟ لاحظوا معايا بقى ايه اللي هيحصل. يعني دي لقطة رقم 1، دي رقم 2، 3، 4، 5، 6. ايه اللي بيحصل؟ المنطقة دي بتضيق، فده معناه ايه؟ ان هو بيرفع نفسه. وصل هنا كده ايه؟ ده كده ايه؟ شهر 6 في 2012. بقت المسافة دي اقل من الاولانية. نرجع للاولانية على السريع. ده كده شهر 6، ده كده اول لقطة خالص اهي. المسافة كانت واسعة اهي كبيرة. وشايفين البقعتين السمر دول؟ ادي بقعة وادي التانية. البقعتين دول نهاية القمر، مفيش بعدهم حاجة. سطح بقى القمر بعد كده، يعني لو لفينا لورا كده هنلاقي سطح القمر اللي هو ماهوش كورة. فلما بيميل لجهة الارض من الجهة الشرقية، بيميل امتى؟ بيميل لما تكون الشمس واطية.
طيب هو شهر واحد ده الشمس بتبقى موجودة فيه فين؟ بتبقى عند مدار الجدي في الجنوب، لما بيبقى قرصها 32 دقيقة ونص. فعشان هي واطية وقريبة منه، فموطي القرص عشان ما تنوروش زيادة عن اللزوم، لانه لو رفع ده كده زي شهر 6 اللي احنا شفناه من شوية، هتنور جزء ازيد من الطبيعي. يعني عند 7 درجات هنبص نلاقيها منورة، مش نفس الحجم بقى بتاع الشكل الهلالي، لا ده يمكن قده مرتين او 3. فبيوطي نفسه عشان ما تنوروش ازيد من اللزوم. خدوا بالكوا عشان ده كله مرتبط بالشمس، عشان نتأكد كويس قوي ان الشمس هي اللي بتنوره. يعني في شهر واحد بداية السنة الشمس بتبقى واطية على مدار الجدي، وبيبقى حجم قرصها 32 دقيقة ونص. وده معروف ان الشيء كل ما بيقرب مننا بيكبر، كل ما بيبعد عننا بيصغر. فهي بتصغر في 21/6 عند مدار السرطان، بتبقى 31 دقيقة ونص. فهي لما قربت وطى نفسه عشان ما تنوروش زيادة عن اللزوم. تعالوا بقى نشوف ادي شهر 2 بيبتدي بقى ايه؟ يرفع نفسه، لانها هي في اتجاهها للصعود لمدار السرطان اللي هي ابعد ما يكون عننا الشمس تبقى موجودة فيه. ده كده شهر 2 3 4 البقعتين السود بيختفوا، لاحظوا كويس قوي. 5 6 كده خلاص، ده اقصى ارتفاع هيرتفع ليه؟ لان الشمس ده اقصى ارتفاع ليه، فبالتالي هو كمان عشان القمر والقمر اذا تلاها يعني تبعها امه وراها في كل حتة، منين ما تروح بيبص عليها، عينه عليها في 360 درجة، منين ما تروح بيوجه قرصه ليها عشان تعرف تنوره. سبحان الله. ولازم تقولوا سبحان الله على اللي احنا بنشوفه دلوقتي ده. يعني القمر عشان تابع ليها بكل كيانه، زي الطفل كده مع امه، بيبقى ماشي وماسك في ديل الجلابية بتاعتها، مش عايز يسيبها، وراها تخش يمين وراها قافش في ديل الجلابية، تخش شمال وراها، تمشي على طول وراها. فكذلك القمر برضه، فهو القمر تابع للشمس، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها يعني تبعها بكل كيانه، وراها في كل حتة. يعني سبحان من خلاه بيعمل كده عشان يظبط الإضاءة بالطريقة الدقيقة الإعجازية دي. ده كده شهر 6. هنشوف بقى بداية من 7 هتلاقيه بيرجع تاني، لأن الشمس خلاص وصلت مدار السرطان، هتبتدي تنزل تاني لمدار الجدي. 7 8 9 10 11 12 البقعتين السود ابتدوا يظهروا. ولو خدنا لقطة بقى في شهر واحد هتلاقي ايه؟ كامل البقعتين السود ظهروا في شهر واحد، اللي هي اول لقطة خالص. يبقى كده القمر متبع للشمس ولا لا؟ تابع للشمس ولا لا؟ حركته مقيدة بحركة الشمس ولا لا؟ شهره مقيد بان الشمس تلف وتبتدي تسبقه، عندما تسبقه 7 درجات بداية الشهر ليلة 1. عندما تلف وتبقى وراه في ظهره قبل منه ب7 درجات كده نهاية الشهر ليلة 28 او 29، عشان يبقى فيه ليلة محاق مش باين فيها. فهتنوره ازاي وهي فوق منه؟ تسبقه ب7 درجات بداية الشهر، قبل منه ب7 درجات نهاية الشهر، تسبقه ب7 درجات بداية الشهر، قبل منه ب7 درجات نهاية الشهر. يعني الشمس هي اللي بتنوره، تلف 180 درجة وتبقى قصاده بالظبط ليلة البدر، منور قمر كامل. الله. عارفين لو القمر مضيء بذاته ملوش علاقة بالشمس، كنا هنلاقي الاشكال بتاعته دي، المنازل دي مش متعلقة بالشمس خالص. او ليلة الهلال بقى مش 7 درجات، لا
هنلاقي بقى مرة 7، مرة 30، مرة 70، مرة 100، مرة 180، مرة 200 وشوية. لأنه في الحالة دي هيبقى مضيء بذاته، بينور بوسيلة أخرى غير وسيلة الشمس. لكن لما يكون مرتبط ارتباط كامل ووثيق بالشمس وعينه عليها، يعني تحس حتى ان دي عين عينه عليها منين ما تروح، لا لازم نوقف. بمعنى ايه؟ يعني هنلاقي مثلا البدر جاي لما تكون مرة مثلا الشمس سابقاه مش ب7 درجات بقى، مش ب180 درجة بقى، لا هنلاقي مرة 90، مرة 120 درجة، مرة 30 درجة، مرة 50 درجة، وهكذا. او تعالوا بقى في البدر ده برضو اول لقطة انا خدتها شهر 1. لاحظوا هنا بقى من تحت، احنا قلنا دي الجهة الشرقية، يبقى الجهة الجنوبية فين؟ اهي، والشمالية اهي، دي اللي هيوطي نفسه منها. شهر 1 زي ما قلنا ان الشمس بتكون اوطى ما يكون، فبالتالي هو موطي نفسه ليها بنسبة بسيطة. عندما الشمس تبتدي تعلى هو هيعلى وراها، يوطي القرص من جهة الجنوب اكتر لانها عليت. يعني ايه؟ بدل مثلا بصوا على الماوس كده، بدل ما هي كانت هنا كده، لا ده عليت بقت كده، فبالتالي هو كمان لازم يوطي من الجهة الجنوبية اكتر، عشان الشمس اللي عمالة ترتفع دي بدل ما كانت الشمس بتوصل ليه الاضاءة من هنا كده، فموطي الجزء الجنوبي بدرجة معينة، دلوقتي لما تصعد لازم هيوطي الجزء الجنوبي بنسبة اكبر. نلاحظ بقى هنا كده ايه؟ ادي فجوة اكبر منها، فجوة صغيرة، 2 3 4 طويلة. لاحظوا المسافة اللي هنا ما بين نهاية القمر وما بين ال3 بقع الصغيرين دول. ده شهر 1. شهر 2 لاحظوا كويس ايه اللي بيحصل، هنلاقي المسافة دي بتزيد. شهر 3 زادت اكتر. شهر 4 النسبة زادت اكتر واكتر. 5 اصبح بقى فيه هنا فجوات تانية ما كناش شايفينها اهي. اكتر واكتر. ده كده ايه؟ شهر 6. ده كده اخر حاجة في وطوه. ليه؟ لانه متعلق بالشمس. ليه؟ لان الشمس هي اللي بتنوره، فهو وراها تلاها. ده كده شهر 6 اخر انخفاض ليه من الجهة الجنوبية. شهر 7 تقريبا زيه. 8 بيبتدي يرفع نفسه تاني، هو كان موطي بيبتدي يرفع نفسه تاني. 9 اهو البقعة اللي كانت تحت ابتدت تختفي. 10 اختفت اكتر واكتر. 11 تقريبا راحت خالص، وداخلين بقى على ال3 اللي احنا متابعينهم. 12 اخر حاجة. ايه اللي حصل؟ وطى نفسه من هنا لحد شهر 6 لأقصى ما يكون ليه، ولما الشمس رجعت تنزل تاني في شهر 12 رجع رفع نفسه تاني. ليه؟ عشان الامور تنظبط. تعالوا نبص عليها كده بصة سريعة تاني. اهو شهر 1 لاحظوا تاني معايا، بصوا على ال3 بقع الصغيرين دول. 2 3 4 5 6 7 يرجع 8 9 10 11 12. واخيرا هنختم بحاجة جميلة انا شخصيا سعيد بيها. يعني اللي تحت
الهلال بتاع ربنا، واللي فوق الهلال بتاع القمر الصناعي اللي انا عملته. فدي مقارنة سريعة ما بين مراحل القمر الطبيعي بتاع ربنا والقمر اللي انا عملته. الهلال مش مبين بقية قرص القمر، كذلك برضو القمر اللي انا عملته الشكل الهلالي مش مبين بقية قرص القمر. انا ما عملتش اي فوتوشوب ولا اي حاجة، انا مجرد ان انا حطيت اللقطة دي جنب اللقطة دي بس. وتقدروا ترجعوا للجزء بتاع الشرح العملي، هتلاقوا فيه الكلام ده، ان بقية قرص القمر في اغلب اللقطات مش باين. فنتابع اهو. دي اللي بعدها برضه نفس الكلام، يعني حتى لو عايزين نعمل زوم، يعني ايه الحروف حتى واحدة. حرف القمر من هنا ومن هنا تقريبا زي من هنا ومن هنا. ليه؟ لان الشيء اللي بينوره ضارب اضاءته عليه من بره، جايله من بره. اهو الليلة بعدها نفس الكلام. يعني حتى شوفوا التقطيعة دي اللي على الشمال دي اللي في القمر، التقطيعة دي هوريها لكم دلوقتي اهو. التشابه الرهيب الجميل ده ان دل فانما يدل على ان الفكرة واحدة. صحيح انا طبعا مش هعرف اعمل زي اللي ربنا عمله، استحالة، ولكن ده شيء مقرب يوضح لنا ازاي القمر بينور. الليلة بعدها اهو، الليلة بعدها تربيع اول. يعني حتى الفاصل ما بين الضوء والضلمة او الفاصل ما بين النور والضلمة متقطع. تبص ليه متقطع كده؟ ده معناه ايه؟ ان هو خلاص بقى الفاصل ده الاضاءة اخر حاجة واصلاله. وعشان فيها عالي وواطي في القمر، سواء القمر اللي ربنا عامله او الماكت اللي انا عامله، فيها عالي وواطي برضه. فبص لي الايه الاضاءة متقطعة، يعني مش خط مستقيم، مش رسم هندسي اهو. يعني ايدي واضحة فوق اهي، لكن بقية قرص القمر تقريبا مش باين. ليلة 14. والعكس بقى النص التاني من الشهر هي يعني انا بس كنت حابب ان انا اجيب اللقطات اللي هي الطبيعية، اللي حد مقرب القمر سواء بكاميرا او تلسكوب عشان اشوف خلفية الصفحة السوداء. فدي اللقطات اللي انا حاولت ادور عليها كتير، يعني فخدت مني وقت على ما لقيتها لمراحل القمر. فالفكرة وصلت، يعني هي نفس الكلام في النص الشهر التاني يعني. ودي حرف الشكل الهلالي بتاع القمر اللي على الشمال ديت. شايفين التقطيع ده؟ هو تقريبا نفس التقطيع على اليمين في القمر اللي انا عامله. ده بيبقى بسبب ايه؟ الانحناء في نهاية القمر بيبقى انحناء لبره اكتر، لسطح القمر اكتر. فالاضاءة ما بتوصل في الاماكن دي، الاماكن اللي بيبقى فيها ضلمة دي متقطعة دي، بيبقى الانحناء لافف لبره اكتر من ان هو لافف لتحت جهتنا. يعني هو لو لافف جهتنا هنلاقيه منور، لو لافف بنسبة اكبر جهة فوق سطح القمر هنلاقيها متقطعة، فالاضاءة ما بتوصلش فيه، زي حرف الهلال اللي موجود عندنا ده. شفنا مع بعض ادلة حضراتكم اللي هتحكموا ان شاء الله انها ادلة قوية جدا. حضراتكم شفتوا الشغل اللي موجود في الفيديو، يعني الفيديو ده انا فضلت اصور فيه اكتر من شهر شغل فيه. فارجو من حضراتكم يعني عشان ما احسش ان انا بدن في ملطة، وان في حد بيتابعني فعلا وبيشوف مجهودي. فارجو اللي عنده تعليق يكتبهولي، او عنده اعتراض معترض على نص الكلام والنص التاني مقتنع بيه يقول لي ده في تعليق.
معترض على الكلام كله يقول لي المشكلة فين، لو في حاجة انا قصرت فيها في الشرح يقول لي عشان اقدر ابينها في حلقة جاية. يعني في جميع الاحوال ارجو من حضراتكم ان انتوا تشاركوني، لان ده شيء هيسعدني ان انا الاقي فعلا في متابعين وناس اقتنعوا بالمجهود اللي ربنا كرمني بيه واديته لكم، ولا ابتغي الا رضا الله سبحانه وتعالى. خلاصة بحث من 2016 لحد دلوقتي، لكن تصويره فضلت اصور فيه اكتر من شهر. فيا ريت ما تبخلوش عليا بالموضوع ده، واللي عنده سؤال يسأله احاول اوضحه له في الحلقة الجاية ان شاء الله. بس لو ما لقيتش اي تعليق ولا اي تفاعل، فانا كده في الحالة دي مضطر ان انا امشي بنفس النهج اللي انا حطيته وقلت لحضراتكم عليه، ان انا من كل موضوع من الثلاث مواضيع هعمل حلقة او ممكن حلقتين بالكتير. يعني الحلقة دي مثلا عن ادلة جديدة لتسطح الارض، الحلقة الجاية هتبقى عن الجبال اصلها نباتات، الحلقة اللي بعدها هتبقى عن الحضارة المصرية وازاي اتبنت وجميع الحضارات اللي على الارض. فانا لو ما لقيتش تفاعل من حضراتكم همشي بالنهج اللي انا حطيته، لكن لو لقيت تفاعل وفي ناس عايزة تستوضح من حاجات ممكن اعمل حلقة او اتنين، حلقة للكسوف وحلقة للخسوف. وفي ادلة كتيرة جدا انا كنت عايز اقولها لكن الوقت طال، يعني انا بعتذر عن طول الفيديو، لكن هو كان لازم اقول لحضراتكم الادلة المقنعة كلها في فيديو واحد. يعني ما كانش حد هيقتنع لو انا جزأت الفيديو على 3 4 فيديوهات، ما كانش هينفع. انما مجمل الادلة كلها تشوفوها مرة واحدة، ده ان شاء الله هيقنع حضراتكم. فارجو مشاهدة الفيديو باكمله، لكن بصراحة حاولت ان انا اقصر فيه معرفتش، وفي ادلة كتير جدا انا سبتها وكلام كنت عايز اقوله لكم تاني، وخاصة الايات اللي كتير من القنوات بتستدل بيها على ان الامر منير بذاته. لا، يعني كنت عايز اوضح برضو ده اكتر، لكن الفيديو طال مني جدا فمش هقدر اطول اكتر من كده. فارجو من حضراتكم التفاعل، وده شيء هيسعدني جدا جدا. بشكر حضراتكم على المتابعة على رغم طول الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.